سلام دندوناتي فوفياتي الوفيات، مرحبا بكم في قناتي قناة دنيا Paradis d'Ange. واش راكم واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. نتمنى لكم يوم سعيد وحياة اسعد ان شاء الله. اليوم البنات خرجت معاكم خرجة خفيفة، ضيقة الخاطر في الدار، قلت لازم نخرج. خرجت انا واختي وبنت خويا وبنت اختي ثاني كانت معنا. يعني هذه الجولة درناها في مدينة القليعة، مدينتي اللي كبرت فيها وزدت فيها وتربيت فيها. voilà البنات اليوم راني خديتكم في جولة عند حانوت تاع cosmétique. خرجت درت cosmétique ورحت درت shopping، درت يعني درت حالة، يعني ما نكذبش عليكم. نحيت ضيقة الخاطر. bon يعني ما نكذبش عليكم، خرجت بال bavette وبعدنا على الغاشي. وكنت هذا الحانوت bon راهو ما كاش الغاشي بزاف، parce que يطلع يعني بالزوج ولا بالثلاثة برك، يخليهم يدوروا شوية ومن بعد يعاودوا يهبطوا. voilà البنات كيما راكم تشوفوا هذا حانوت تاع كل شيء ب10,000، كل شيء ب10,000. هذا حانوت هايل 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 يا البنات. كان فتح حانوت مماثل في مدينة البوليدة، مدينة الورود، وراهم فتحوا لنا واحد هنا في القليعة. كيما راكم تشوفوا حاطين كل حاجة يعني bon prix ب10,000. يعني كاين صوالح تاع 10,000، كاين صوالح اللي اكثر من 10,000، ما نكذبوش على بعضنا، mais la plupart تاع الدوزن كامل ب10,000. راكم تشوفوا البنات دايرين حاطين la cosmétique وحاطين en même temps شوية ماعن. كاين نسا يحبوا يدوا الماعن ويدوا كيما هادو السلال، المغارف، التباسه، يعني كل حاجة خاصين بالمطبخ. يعني والله غير ما شاء الله يا البنات حانوت انا عجبني بالبزاف، وشنو ما قدرتش نعاود نولي ليه صراحة على جال الغاشي الغاشي الغاشي. كان اول يوم الافتتاح نتاعو ويعني مازال ما سمعوش به، ما عرفوش البلاصة مليح. حنايا اللي في مدينة القليعه alors اكيد نعرف بلاصتو. كي رحنا يعني صبناها هكذاك، malgré هكذاك صبنا الغاشي كان يخلي النص يستنى برا والنص يدخل، mais حنايا دخلنا كيما راكم تشوفوا. يعني هادو les déodorants اشكال وانواع عديدة تاع les déodorants، يعني ما عندك ما كامل ب10,000 هادو يا البنات. ودوك تشوفوا ثاني les produits تاع ماكياج. يعني انا صراحة كان des produits كنا نشروهم ب 30,000 32,000 35,000 حتى 40,000، صبناهم 10,000. انا ما فهمت والو. يعني شوفوا هادو الزيوت، انواع الزيوت المختلفة، يعني والله يا البنات غير تنخلعي. انا انخلعت، انا je suis choquée اذا صح يعني ب10,000 هكذايا، يعني والله غير ما شاء الله. شوفوا يا البنات هادو كامل ب10,000، انواع زيوت، يعني كامل الانواع اللي تجي في بالك اللي تخطر على بالك كاين. كاينش تنسى يعني يدو في واحد la marque تاع الزيت. هذا كيما راكم تشوفوا زيت الشعر سانسيلك، هذو الزيوت تاع الطبيعية اللي مضارين نشروهم من عند العطار، هما هذو اكيد يستعملوهم للتجميل. كاين وحده قالت لي على زيت تاع ذيل الحصان، قالت لي هايل للشعر، ما عرفت تدي هي منه، انا الله يعلم والله ما ديت منه في الحقيقة، انا رحت نصور فقط النهار الاول. يعني شوفوا البنات هذوما كامل les gommages، les produits تاع le visage، هذوك يعني la cire pour le visage و le corps، la cire même انا يعني مليحة، ماشي ما عندها حتى يعني هايلة. هذوما les gommages و les masques pour la peau، هاد la marque هايلة يا البنات، فينوس غني عن التعريف. يعني وش نقول لكم البنات، والله ما تندموا. انا شوفوا انا مديت لكم قلت لكم يتباع كلش 10,000، mais مانيش عارفه كل وحده الا اللي حبت تشري ب10,000 تشري، واللي تحب تروح تشري les grandes marques يعني بثمن غالي هي حره، يعني كل وحده حره في واش تستعمل. هادو انواع تاع سبايغ الغنية. voilà البنات راني درت شاملة. oh là là سمحوا لي لا le son، نعاود نرجع لكم. voilà هذا حانوت واحد اخر حبيباتي، حانوت احنا نقولوا لها في طريق وهران. هذه طريق وهران في القليعه، مدينة القليعه. يعني هذه طريق وهران مشهورة بمحلات يبيعوا كامل سلع cosmétique، الحوايج، القماش، وش يجي في بالك يعني يا خيرك يا ربي. هذا. الحانوت جاي قدام يعني مول الفحم اللي كان وقت بكري كان يبيع الفحم، عنده deux étages، حنا طلعنا l'étage الفوقاني. يعني ما شاء الله ثاني les produits اللي عنده، واش نقول لكم البنات والله يعني انا هذا مكاني المفضل. يعني les produits تاع les masques، les gommages، les traitements pour le visage، كيما كتشوفوا نيفيا، كيما كتشوفوا la glycérine، يعني كاين بزاف الانواع. انا صورت لكم، درت لكم نظره شاملة، يعني حبيت نصور، خرجت خرجه حبيت نصور، ما حبيتش نخلي la vidéo تروح هكاك، قلت علاش لا تشوفوا معايا. على بالي كامل توحشنا الزنقات، توحشنا نخرجوا نسوسقوا في الطرق يا حنونتي، بزاف بزاف الحجر الصحي ضيقنا خاطرنا. Voilà شوفوا البنات هذا la cire، انا يعني عاشقه لهادو البيدونه، نقول لهم انا la cire تاع البيدون، عاشقه لها ما نكذبش عليكم. Voilà هم ليك les produits هادو، مازلت في ال côté تاع la cire. كاين انواع انواع انواع، قالوا la meilleure هي le bleu vert، والله اعلم كل واحدة واش تستعمل. نستعمل ال bleu vert يعني خارجه عليا. هام ليك البنات سنينوس، يعني ما شاء الله ثاني كريمة تاع سنينوس هايلة هايلة هايلة. انا نستعمل ال vert انايا، وكل وحده واش تحب تستعمل. Voilà انا هنا بنت خويا كانت تصور، اي غاست مش عارفه كانت تقصر مع مولات المحل، مع la vendeuse ماشي مولات المحل. Voilà le côté تاع les déodorants، les parfums، هاي سي دايرة حاله هنايا. Voilà bon هادو ماشي تاع كلشي ب10,000 البنات، انا قلت لكم هذا واحد اخر، هذا حانوت واحد اخر راني دخلت ليه. يعني هام ليك les sticks. Bon البنات على فكرة حبيت نعطيكم نصيحة تاع les sticks، تستعملوا، يعني ما نكذبش عليكم انا شفت هذه النصيحة عند ريبيكا، يعني ديت عليها. Bon تقولوا لي تبعي ريبيكا، oui نتبع ريبيكا ونحب نشوف les vidéos تاعها، كاين صوالح نشوفهم كاين صوالح ما نشوفهمش، mais la plupart du temps كي تمد نصائح تاع مكياج ولا تاع الاخر نشوفها. يعني وصراحة نصيحتها تاع le stick نيفيا homme، نيفيا cool، بعد اللي حبيتو نصوره لكم الخطرة الجاية. ما شاء الله يا البنات هايل هايل وصح يبيض ويخلي يعني تبقاي 24 heures يعني ما ناشفة، واش نقول لكم يعني ناشفة و يعني هايل لا ويبيض صح vraiment صح، عندها الحق ريبيكا ولا يعطيها الصحة على هذيك النصيحة. على كل حال ما كلا تكثروا لنا الهضرة على ريبيكا، parce que كل واحد حر يشوف واش يحب وكل واحد يتحاسب في قبره على فعاله. Voilà البنات هذا الصابون البلدي ثاني روعه يا البنات، روعه روعه الصابون البلدي، ننصحكم تجربوه في الدوش تاعكم، لازم ما يستغناوش عليه. وهذاك يعني l'argile verte انا نستعمله، او الطفل الاخضر، طفل غسول اخضر نستعمله. Voilà صورت لكم كامل حاجة يعني بتكون عندكم فكرة واش كاين، يعني كاين كامل les produits. وهذا كاليديرم يعني ما شاء الله، gommage، les masques تاع كاليديرم يعني والله غير هايلة. ال aloe vera ننصح كامل الفتيات تكون عندهم aloe vera في الدار مليحة. Voilà تا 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 تي ما شاء الله يعني les produits هذوما انا كنت نصور منها، نصور منها كنت نقرا كام. انا شوفي من عاشقات نروح لل magasin تاع cosmétique ولا ونبقى نرفد ونقرا كل يعني اللي ال produit هذاك واش فيه الداخل واش فيه، يعني ما نكذبش عليكم انا عاشقه لهذاك الشيء. علاش؟ باش نجرب ونشوف الحاجة اللي تخرج عليا. عندي انا بشره حساسة جافة، لازم نشري هذا البنات. هذا ال produit راهم يشكروا فيه، باقي لي يدير 45,000، هذا كامل راهم يشكروا فيه. ثاني pour nettoyer الوجه، تنظيف الوجه، غسول لتنظيف الوجه، يعني كامل راهم يشكروا فيه. ما نعرف انا مازال ما جربتوش. Voilà le côté تاع l'eau de rose. Nivea Soft، نموت عليها نموت عليها، اعشقها احبها، واش تقدروا تقولوا قولوا، انا نموت على Nivea Soft وما تخطينيش ثاني من الدار. هذا كيما راكم تشوفوا للشعر وللوجه لليدين، يعني كاين كل خير البنات. هذه هي من الاخر، كاين كل خير. وننصحكم الحانوت تاع كلشي ب10,000 ولا غير هايل يا البنات. وعنده هذا حانوت تاع كلشي ب10,000 je pense، parce que صراحة عنده بزاف les lipsticks. هذا وجالا هذا تاع كلشي ب10,000، روعة روعة. نديت واحد هكذايا من Flormar، ما نكذب شريته ب10,000 تاني. واش نقول لكم البنات، mat هايل ويشد ويطول، يعني انا نخلعت، ما نكذبش عليكم. 10,000 انا كنت نشري ب50,000 30,000 والله غير هايل يا البنات ما شاء الله. voilà هامليك le rouge à lèvres، هادو كلشي ب10,000. رانا في محل تاع كلشي ب10,000 كيما راكم تشوفوا. الكثرة يبيع la cosmétique، le maquillage، يعني حاجات شابين. واللي يعرفوا الماكياج دبروا راسكم نتوما، تخيروا واش حبيتو تدو، حاجة عجبتكم استعملوها، ما عجبكمش ما تستعملوش، يعني هذه حاجة حرية شخصية. كاين اللي والله غير تصيبيه un produit يعني pas cher، تصيبيه رخيص بزاف، mais تصيبيه efficace ويعطي مفعول ويعطي نتيجة ما شاء الله. وتصيبيه يعني produit يكون غالي غالي وتشريه بسعر مرتفع وتصيبيه يعني ما يدير حتى حاجة، كشغل ما كي تستعملي والو. voilà ما يغركمش السعر، وشوفوا كل وحده والبشره تاعها، واللي ماهيش حابة تريسكي ما تشريش من الاخر. voilà انا هنايا راح نسرع لكم la vidéo باش نكمل. voilà هادو اللي راكو فهمتوهم باللي هادو les fonds de teint، les fonds de teint هادو les ricils و les eye-liner و voilà le côté كامل الانواع البنات. ولا les mascaras تصيبوا كامل الانواع، يعني اشكال وانواع ما نكذبش عليكم. تشري ب30,000، انا شريته منها ب10,000، ما فهمت والو mais شريته وعلى لا لا، مادام كيف كيف نفس السلعة شريتها ب10,000 يا اختي، نشريها رخيصة وما نشريهاش ب30,000 من الاخر. voilà على بالي تقولوا اليوم ما دارتلناش خياطة، نخرجوا شوية من الخياطة. راني موجدت لكم فيديو واحدة اخرى على كيفية خياطة مخده تركيه، ونوري لكم المرة الجاية كيفاش نخيط les couvre-lits، راهم عندي les couvre-lits. ونوري لكم ثاني طريقه تاع راح ندخل في طريقه خياطة بعض المخدات، يعني نوري لكم نشاطر معكم les vidéos، ما نخليهمش يعني نخيط انا نخيط معكم وتشوفوا بالك تستفادوا. voilà هاوليك حانوت تاع كلشي ب10,000، مازلنا مع كلشي ب10,000 ويحيى كلشي ب10,000 وماشي في ندامة البنات. voilà هامليك تباسة، راح نخلي لكم بعض الصور تشوفوهم في الاخر، وراح دوكا نقول نسرع la vidéo ونروحوا المحل للأقمشة. طبعا خرجة بلا ما نزور محل الأقمشة ما كاش منها ومستحيل تكون. voilà محل الأقمشة عشقي الأول والأخير، وين خدمتي ما نقدرش نخلي ما نزورش محل الأقمشة، نشوف جديد، راهو كاين جديد بزاف وشباب بزاف، وانتي وقسطوك وانتي واش تحبي، couvre-lit، couettes، دراوات، trousseau bébé، كيما حبيتي تخيري خيري، يعني الخير والله غير يدهش يا البنات. وراهم داروا la copie تاع القماش تاع الترك، دخلوا فيه la copie، يعني واش نقول لكم، هي حاجة مليحة وحاجه شابه، وكل وحده واش تحب قسطوها. تحبي تخيطي بقماش غالي تاع الترك تخيطي، تحبي تخيطي بقماش رخيص وعلاه لا لا، ياك كل حاجة متوفرة. واللي في يدو كل يوم عيدو يقلش روحو، واللي ما عندوش يخدم بالمتوفر، وعلاش لا لا تاني تخرج حاجة شابه، وبطبع كي تكون خياطة متقونه و bien finie. voilà البنات هذا هو la vidéo تاع نهار اليوم، نتمنى تكون عجبتكم شوية شوية، معليش ماشي بزاف، parce que انا ما نصورش الزنقة وما نصورش الاخر، ما نحبش. هذه هي البنات. نتمنى تكون شفتوا ولو قليل، تنزهتوا، شفتوا شوية مكياج كيما انايا، خرجت دقيقة شريت شوية تفاتف. نتمنى لكم فرجه ممتعة. وما تنسونيش البنات، اللي زرتوا قناتي جدد نقول لكم مرحبا بكم، واللي راكم معايا ادخلوا اشتركوا في قناتي، قناة دنيا Paradis d'Ange، وما تنسوش تفعلوا زر الجرس بيوصلكم كامل الجديد نتاعي. وفضلا وليس امرا ديروا لي j'aime باش تطلع لي la vidéo وتطلع نسبة المشاهدة باش تتفعل لي القناة. وفضلا وليس امرا بارطاجيو قناتي مع ناسكم وحبابكم باش تعم الفائدة. الا حبيتو زعما، الا حبيتو تعاونوني. في الاخير نقول لكم البنات تهلاو في روحكم، تهلاو في صحيحتكم، نتلاقاو في ساعة الخير، نتلاقاو في وقت ما خير ان شاء الله. البنات ما تنساوش الدعاء الدعاء الدعاء، ان شاء الله ربي يرفع علينا هذا البلاء يا رب العالمين. هذا البلاء وهذا الوباء راهي طولت الحالة، والحالة ما هيش تشكر، والله ما هي تشكر يا البنات. تهلاو في روحكم، ما تنسوش الكمامات، ما تنسوش وسائل التعقيم تاعكم، تهلاو في ولادكم، تخلوهمش يخرجوا يلعبوا بزاف، الحالة ما هيش تشكر. تلاقاو في ساعة الخير، الى اللقاء فيديوهات قادمة بحول الله حبيباتي.